إذا تشخر أو تعرف شخص يشخر لازم يشوف هذا الفيديو. في الحقيقة الشخير ليس بمرض، وهذا الشيء طبيعي. كيف طبيعي يا أحمد؟ شوفوا، أثناء النوم عضلاتنا ترتخي وتترهل، خصوصا عضلات مجرى التنفس، وهذا يضيق ويعيق عملية التنفس، ونتيجة اصطدام الهواء الداخل بعضلات مجرى التنفس فينتج لنا هذا الصوت. وحتى بسط لكم الموضوع أكثر، هذا اللي قاعد يصير. من عندك ترهلات بالعضلات أثناء النوم، وإذا ما عندك عادي، النفس طبيعي. وعلى فكرة إطلاق الروائح نفس الفكرة. أسباب الشخير كثيرة، منها الزائدة اللحمية اللي تصير بمجرى التنفس وخصوصا بالأنف. أنا عندي طبعا السمنة والوزن الزائد أيضا ممكن يسبب لكم الشخير، وحسب المشكلة يكون العلاج. مثلا أكو لصقات طبية في الصيدلية ممكن تفتح لكم المجرى التنفسي مؤقتا، وفي حالات لازم تدخل جراحي حتى يشيلون الزائدة اللحمية وغيرها. ولذا